squad غدرني وبلعني طاوه، وشوف شلون راح ارجع وانتقم من عندهم. وانت وتشوف المقطع تقدر تخلينا like واكسب نور وما تخسر شيء. like وبلاش، حطه قبل لا تنحاش. للمرة الثانية اغدرم جماعتي وفنشوهم وبقيت بس انا. تابعوا للاخير وشوف ايش راح اسوي بيهم. هم صحيح بلعوك وفنشوني انا طاوه، بس قسما بالله اذا ما ابلعهم ما يطلع اسمي عراق. بس شوف لي هذا منين مطلع راسه، تعال ابلع لك، اسمع الهيدات اسمع. هذا واحد ثاني، تعال وين راح؟ اختفى. شوف وين مقطوع، شوف لك ابلع، اسمع الهيدات. طرب طرب عمري، طرب الهيدات طرب. قسما بالله حلفت الا بلعكم واحد ورا الثاني. تعال ابلعنا finish ابلع. وين صاحبهم؟ خل اعالج. هذا صاحبهم اجى، تعال. وش اخذ راحتك، تعال ابلع هذا بيك. تعالوا لك، تعال تعال، قسما بالله تبلعون لك ارانب، ورب الكعبة ارانب. واحدة ادبلكم واحد ورا الثاني. تعال تعال خل ابلعك، تعال ابلع لك ابلع، يلا بعد لا تعيدونها. ها شباب، وهاي قد التحدي وبلعتهم. هسه اجى دوركم تصعدون المقطع، حطوا لنا like واكسب نور ومشاهدة ممتعة.